حنا ايمان ومهدي وهذا ريو. الا كنتو ديجا شفتوا شي فيديوهات قدام ديالنا غادي تكونوا عارفين ان الباسيون ديالنا هي السفر والطبيعه. هادشي علاش تنصوروا البلايص اللي تنمشيو ليهم وتنحاولوا نعطيو الافوا معلومات على لي طراجي اي اوسي نبارطاجيو معكم لي مومون زوينين اللي تندوزو في الناتور. الفيديو اللي فات كنا مشينا لواحد البلاصه قريبه لا ريجيون باريزيان فيها واحد السيركوي ساهل مي زوين بزاف دايز كامل على الواد وفي الشجره. قدرنا نعومو ونباتو تما. الا بغيتو تشوفوا لا فيديو غادي تلقاو اللين الفوق. ضربوا عليها طليله قبل ما تكملوا هذه. لا فيديو هاد المره غتكون شويه مبدله على دابيتود بور دو ريزون. الاولى وانا ما كناش عاولين نصوروها، سيتي اخر مره كنا في المغرب انا وايمان في جونفي ديال هذا العام. الحاجه الثانيه هي انه مشينا مع واحد لا بيرسون فريمون اكسيبسيونيل، دونك الفواياج تاع زوين، تصاور الفيديوهات كلشي كان سبونطاني اونتر الجو برو التليفون لي ستوري. دونك حاولت نجمعوا هادشي كامل ونديروا واحد الفيديو اللي تعجبكم. دونك هاد المره سافرنا مع مريم اللي كنا ديجا متبعينها يوم كونتاكت معاها في انستغرام من شحال هادي، وكانت هادي اول مره غادي نتلاقاو. مريم اي فريمون واحد لا بيرسون سبيسيال بوزيتيف اي دغيا تفاهمنا معاها. مريم سافرت ديجا المغرب كامل تقريبا كو سوا بالبيكالا ولا على رجليها، اللي مازال عندها بزاف ديال لي بروجي جايين. الناس اللي مازال ما عارفينهاش غادي تلقاو اللين ديال لاشين ديالها يوتيوب اي انستغرام في لا ديسكريبسيون. الوغ تلاقينا في سلا ومشينا اونصومبل نكتشفوا لاول مره البارك ناسيونال تازكا اللي جا في الاطلس المتوسط. السيركوي جا 21 كيلومتر فوق تازا. هاد المره مشى معنا الحسين اللي هو جيد لوكال اي تيعرف مزيان هاد المنطقه. ابارت وبقى له مكون انا وايمان ما درناش بزاف ديال لي سيركوي في المغرب. اي دوماج حيت كاين فريمون بزاف ما يتشاف. اي ماشي مشكل، غير دقه دقه تنوليو نعرفوا الماكسيموم بوسيبل. مع البدايه ديال هاد السيركوي تتفاجئ بلا بوتي ديال الجغرافيه ديال هاد المنطقه. لحدك غادي تتلقى دي بيزاج كتشوفهم غير في لي دوكيومونتير بالانواع ديال الشجر ديال لي روشي. لابارتي الاولى ديال السيركوي تقريبا كامله في الثلج وما فيهاش طلوع بزاف، ومع الدنيا خاويه تجيب لك الله راك في لوروب سنترال ولا في لوروب دو ليست. والحاجه الثانيه هي مع مريم طريق كامله تدوز غير بالضحك والنشاط. واخا شوف تازا ملي توصل لتازا ملي تكوني داخل تازا راني دابا صونيت عليك واحد النمره اخرى تاع اتصالات. ملي توصل لتازا جبرتي عندي الريزو في هذه هي هذيك، ما جبرتيش صوني عليا، ما جبرتيش كاع صوني على حكيم ياك. واخا الطبيب قال لي تبدا تعيط له انا عيطت باش مرحبا بكم في تازا. انا راه غير كنحلم ما فياش الجوع ما فياش الجوع ما فياش. شنو خصك مريم دابا؟ انا ما فياش الجوع ما فياش ما فياش الجوع ما فياش الجوع. هالحاله ديالنا كي دايره فيه الجوع بزاف زعما. ياو انتي خطفون ياتي تخطي او ما عرفتش لابارتي الثانيه ديال السيركوي زدنا غرقنا مزيان في وسط من البارك ناتوريل حتى واحد الوقيته تتولي تحس براسك سولو موند بحال في شي فيلم ولا في شي جو ديال لافونتور في بلاي ستيشن. تبدا تقول فين مخبي علينا هادشي كامل وعلاش ما تنعرفوش راه كاين في بلادنا. ابخي البوين بوزيتيف هو ان الجينيراسيون ديالنا ولات تتسافر اكثر وتتمشي تكتشف بلايص اللي ما معروفينش. دونك غراس بزاف ديال الناس اللي تيسافروا بحال مريم تتولي تعرف بلانات جداد في بلايص ما معروفينش بزاف. والحاجه الثانيه هي فاش تجي البلاصه بحال هذه الا فوا تستمتع بلا بوتي ديال لا ناتور وتتساهم ديريكتومون في ليكونومي ديال المنطقه، اي دونك تتعاون الناس اللي مساكن ما عندهمش نفس الفرص اللي في المدن الكبار ديال المغرب.
غيان كو سا تيخليك تحس بواحد لو سونتيمون دو سوليداريتي واخا اون ايشيل صغيره اونفيغ خوتنا المغاربه اللي عايشين في هاد البلايص اللي صعيبه من ناحيه الجو في الشتاء وضعيفه شويه من ناحيه الانفراستركتور اون جينيرال. من بعد وصلنا لواحد البلاصه فيها بزاف ديال المغارات اللي ما معروفينش. مالوغوزمون فاش دخلنا في وسط الظلام ما كانش يبان والو باش نصوروا. على ما قال لنا حسين الكوار تيعرفوا مزيان هاد البلاصه وتيجيو بزاف خاصه لي شيرشور ديال الحفريات الالمانيين والكنديين. وديرنيغمون كانوا لقاو واحد الفوسيل اللي كونفيرما ليكزيستونس ديال دب الاطلس اللي كان في هاد المنطقه قبل ما ينقرض. بالنسبه لنا حنا الاغلبيه ديال المغاربه تنعرفوا غير مغاره فريواتو اللي مسدوده دابا هادي بليزيور زاني. مي هنا في هاد المنطقه كاين بزاف ديال المغارات اللي فريمون زوينين وما معروفينش. خبع من البلوكه معاه. كوكو إيمان كاين خرجه من تما جبت ملحة. هو كاين مازال فين ندخل مي لا كيخسر طوق شوف فيها ما تعكيش شوف لا مازال. كيصورنا دير راسك زي حنا ما نسوقش شي فيديو دابا مكونيكتين جبت التليفون ورا ولي كندير المشكل الجوع بصح لا بصح شويه الدوش شي الرويد هاد الرويد ديال الغوت هذه ديال ركبنا هذا جينا نغد ليه على قيمه الصديقات والله برد شويه خذ من فوق ما تحركش وصوت لا خلاص لا هي فوق سي دي كونساي صح كتخرج تصيغ ادرس لوبيا اي ادرس On va manger, on va manger, on va manger, on va manger. Coucou. مريم كيحل 25 سنة ودابا غادي تمشي تغسل سنانها بحال البرد. دوزنا الليله عند واحد الناس بساط الله يعمرها دار وتيبانوا ناس معقولين واخا ما فحالهمش ولكن تيديروا جهدهم كامل باش تكون مرتاح عندهم. الليل كامل كان الكز ديال البرد. ديك ساعات فهمنا علاش داروا لنا اللوبيا في العشاء شوفاج ناتوريل. دونك نعسنا مزيان وخرجنا لقينا دازت واحد لا طومبيط غطات الدنيا كامله بالثلج. شدينا الطريق للسيركوي ديال النهار الثاني واخا الطريق كامله فيها الثلج وتيبان حتى واحد ما داز من قبل منا. ابخي عرفنا ان الجندارم داروا واحد البراج لتحت في الخرجه ديال تازا باش ايفيتيو ان الناس يطلعوا بالطوموبيلات في هاد لي كونديسيون.
الثلج كامل اللي طاح بالليل ما قدرناش نمشيو بعيد بلا فاتور مع كانت الطريق كتزلق بزاف. دونك خليناها وكملنا ابي باش نكتشفوا قنات جداد في هذا البارك ديال تازكا. واخا كان البرد وطاح علينا الثلج بزاف ما تصوروش شحال كنا فرحانين باسكو ماشي ديما تيكون الثلج كتير بحال هكا اي سوفون كيدوب دغيا. دونك جينا في لا ميور بيريود. موروكو تازا. كل رايح رياضية. اوكي يلا يا سلام. هاد البلاصه بالضبط كانت ماجيك ما بين الشجر اللي عامرين بالثلج وسورتو لا ريفيير ولي كاسكاد اللي دزنا عليهم. كتحس براسك بحال اللي راك في شي عالم اخر وبوحدك. في الاخر ديال الطراجي بيان سور كان خصنا نديو ايمان ومريم يلعبوا شويه طياشات باش ما يبكوش لينا في الطريق. اي وفات الطريق اللي رجعنا منها هي اكزاكتومون لا ميم اللي جينا عليها في الاول ولكن لي بيزاج كانوا مختلفين توتالمون ابري ما طاح الثلج. بغاف الا مازال ما اكتشفتوا لو بارك ديال تازكا خاصكم فريمون تمشيو ليه. شكرا بزاف لمريم نون سولمون حيت نوزا في ديكوفرير هاد البلاصه الواعره مي اوسي بور ليكسبيريونس كامله اللي دوزناها اونسومبل. اون فري اميتي اني في هاد الويكاند. قبل ما نساليو هذا الفيديو بوغ سو اللي كملوا معنا حتى لهنا بغيت نبارطاجي معكم واحد البونوس اللي هو اول تراك بالدارجه ديديكاس للناس اللي تيسافروا. خليكم تسمعوا اون بارتي منو بلي زيماج ديالنا في لي فواياج اللي فاتوا. الارتيست سميتو حمزه معروف بدروي. غادي تلقاو اللين في الديسكريبسيون باش تسمعوا التراك كامل. عندي جوج ريالات وبغيت نهرب عيش ما نبقى لاصق في الحيط وكل شي حادق في الدار ودربنا ماشي في حال قاعد تروبة دربنا مغبر. انا بغيت نمشي نهرب منو نتغرب. انا كبرت واللحية في وجهي بانات. انا كبرت باقي ما شفت ما تشاف. انا كبرت وما كاين على من تعود لا حد يسال ولا يسول. ما كاين على من تعود وخطوة بخطوة راني جوا بين جبال بين جبال وبين جبال انايا رحال من بحور وجبال بين سهول وجبال وبخطوة بخطوة راني جوا بين جبال بين جبال وبين جبال انايا رحال من سهول وجبال بين بحور وجبال. عيت حتى عيت هزيت رحالي ومشيت من دنيا انا مليت من ناسي انا عيت هزيت رحالي خطواتي زيد توكلت على